سبحان الله سبحان الله وللآخرة خير لك من الأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله سبحان الله. الله الله. ألم يجدك يتيما فآوى سبحان الله سبحان الله. الله الله. ووجدك ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. سبحان الله. الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى سوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى. الله سبحان الله. ووجدك سبحان الله. إلا الله. ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله إلا الله. سبحان الله. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.